يو السلام عليكم خوتي، جينا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة خوتي مع في serveur SAMP الحياة الواقعية وفي serveur Golden City الجزائري. خوتي كما راكم تشوفوا راني داخل مع ميكانو، وان شاء الله راه يجيكم فيديوهات بزاف شابين هاد الخطرة، وراح ما نجملش عليكم بالفيديوهات في الصيف، وان شاء الله كل سيمانة ندير لكم فيديوهات. خوتي اليوم راح نشرح لكم كيف تدخلوا تلعبوا معنا وديروا ال mode الجزائري وتلعبوا معنا في هاد ال serveur وتحكموا اللي بغى يحكم gang، اللي بغى يحكم كاش حاجة عصابة منه نريقلوه حنايا جهدنا، وكاين اللي يفهموه. واليوم ان شاء الله غادي ندير لكم طريقه التركيب وخليكم مع الطريقة. كنا ورينا لكم شاشره دروكا باش تلعبوا ال SAMP وتبداو تلعبوا معانا، خاص يكون عندك هاد l'application، هاد les applications اللي راهم عندنا. واول حاجة خوتي تروحوا ال Play Store، دقيقة تروحوا ال Play Store خوتي، تدخلوا ال Play Store هنايا تريشيرشي وتكتبوا SAMP Launcher، دقيقة ولا تكتبوا هاكا SAMP، غير تكتبوا SAMP تخرج لكم هذه الاولى، غير تخرج لكم نتوما تانستاليوها وتدخلوا لها. بعد ما تدخلوا لها راح يديوكم واحد الرابط باش تانستاليو منها هاد اللعبة وتانستاليو منها هاد l'application هادي. مور ما تعمروا هادي خاصكم يكون عندكم Discord، وال Discord تاع ال serveur تاع Golden City اللي راح نخلي لكم الرابط تاعه في الوصف، وراه ثاني في ال bio تاع القناة. ندخلوا له كما راكم تشوفوا هنايا في Golden City، نطلعوا الفوق نطلعوا كما راكم تشوفوا هنا، ها هو mode تاع ال portable تاع ال phone، ندخلوا له نطلعوا الفوق، وغير نطلعوا يخرجوا لنا هادو. وكاين كل واحد على حساب ال portable تاعه، يعني كاين اللي تحمل، كاين تاع المالي، شوفوا دقيقة، كاين PowerVR، وكاين مالي، وكاين Adreno. كيف تعرف portable ك الى واحد من هادو؟ خاص تكون معمر هاد التطبيق هادو. تدخل لهاد التطبيق اللي راح نخلي لكم الرابط تاعه في الوصف، اللي بغى باش تعمروه باش تعرفوا. شوفوا تدخلوا هنا وتشوفوا هنا لتحت، كي تشوفوا هنا لتحت تشوفوا ال portable تاعك واش هو، يعني لا PowerVR ولا مالي ولا Adreno. الا كان عندك PowerVR دير دقيقة دوك نولي لكم هادي، عقلوا عليها هادي بصح. كاين PowerVR وكاين اللي عنده مالي وكاين اللي عنده Adreno. المهم حنا نخرجوا منه ونوليو لل Discord. كي تولي لل Discord هنا خاصك تعمرها على حساب التليفون تاعك، عمر ما تعمرها يعني تدخل لل ZArchiver باش هادي تطلع l'application اللي نخلي لكم ثاني كاع الروابط تاع les applications اللي راهم هنا، نخلي لكم الرابط تاعهم في الوصف. ندخلوا لهاد l'application تاع ZArchiver، نروحوا لل download، نحوسوا على هاد على هذا اللي راح يكون، ها هو دقيقة، ها هو، ها هو لتحت. انا راني معمرت ال Adreno غلط. المهم ها هي view، ويخرج لكم هاد الملفات. تعصروا على هذا اللي فيه 13 ملف، نديرو له copie، نعصرو الفوق، نعصرو على هادي، تزيد على Android، موراها data، وموراها شاشرة نحوسو على واحد الملف اللي سموه SAMP، هذا موبايل ماشي launcher، SAMP games، game في التالي ماشي launcher، game. ندخلو له ويخرجوا لنا هادو. حنا نعصرو على هاد العلامة الخضراء اللي لتحت، ها هي دقيقة هادي. مور ما نعصرو عليها هنايا، انا déjà راني مركبة، تعصر على، تشوفوا تعصر على هادي apply to all files ولا or replace، وهكا غادي تعمر معاكم. وقبلها خاصكم تروحوا وموراها مور ما تعمروا كاع هادوك الصوالح تدخلوا اللعبة تاع ال SAMP هنايا، غير تدخلوا لها تروحوا لهادو ال settings. هادي التحتانية، تفعلوهم كاع كيما راهم. وهادو صح تعدلوهم على حساب portable ك، الفريمات اللي تلعب 30، 60، 90، على حساب التليفون تاعك. وموراها هنا يكونوا خارجين لك باش هنايا في هاد البلاصة غادي يخرجوا لك واحد الكتبة بالصفر، انت تعصر عليها، غير تعصر عليها تولي لك هكا خضرا. وهنايا باش تجيب ال IP تاع ال serveur تروح لل Discord عاود، تروحو حنا هنا للتشات، تدخل للتشات كيما هنا راهم غالقينه، تروح تشوف ال IP، هاد ال IP، تشوف هاد ال IP دير له copier. ونعاود نوليو لل SAMP، نعصرو على هادي add server التحتانية، ونكتبو هنا هذاك ال IP اللي كنا نسخينه. انا اصلا راني كاتبه، ها هو ها هو، وغير تكتبه صاي تكتب سميتك، والمشروط يكون في السمية خاص تكون كاينة شرطة، يعني سميتك يعني مثلا تكون الحاج، هاينا شرطة، هاي الزيكا، خاص تكون فيها الشرطة هذيك باش تقدر تدخل. وصاي موراها يخرجوا لك باش دير ال mot de passe وتقدر تدخل easy peasy، وتدخل تلعب عادي وتلعب معانا، وتقدر تكون اي حاجة في هاد ال serveur، يعني تكون بوليسي، bandit، اللي ترشق لك تقد تكونها. وخوتي راكم هانيين مادام معكم زيكا، ما تنساوش تبارطاجيونا الفيديو، ديروا لنا ال j'aime، subscribe، ونشروا الفيديو لصحابكم، و peace في امان الله.